السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا ولا راح نديروا لا فونكسيون مين تاع لو بروغرام تاعنا على لي ليست شيني. دونك كملنا لي فونكسيون هادو تاع الانسيرسيون باركور اي سوبريسيون. دوكا نشوفوا لا فونكسيون مين. هاي لكم لا فونكسيون مين، دوك نكسبليكيها لكم. لا فونكسيون مين راح نمدوا لو شوا لوتيليزاتور، نقولوا له خير اوبيراسيون ديرها، وهو راح يخير سوا انسيرسيون سوا سوبريسيون سوا باركور. انسيرسيون عنده دو تيب دانسيرسيون، سوا في الديبي سوا في لافان. سوبريسيون كيف عنده دو اوبيراسيون، سوا في الديبي سوا في لافان. ولو باركور هاو باين لافيشاج تاع لا ليست. دونك يخير لوبيراسيون، وكي تكون انسيرسيون يعطينا ليليمون اللي حاب ينسيريه، تما لا فالور تاعو شحال. داكور. بون حنا حبينا هاد لي زوبيراسيون تما اشاك فوا يدير اوبيراسيون نزيدو نعاودو نبروبوزيو له اسكو حاب دير كذا ولا حاب دير كذا، واشاك فوا عنده لو شوا يخرج. كي حاب يخرج يطابي 6. داكور. دونك درت هنا بوكل، لا بوكل تاعنا ما عندهاش ليميت، تما كشغل ستيم بوكل انفيني. كي حاب يخرج مانيوالمون يدير 6 برك يخرج. دونك شوفوا كي نيكزيكوتي لو بروغرام واش يعطينا. بون راني نبدا في سي بلس بلس بيان سور. صبروا شويه le temps تاع la compilation, génération تاع l'exécutable, ça va prendre quelques secondes. او générer l'exécutable. فوالا شوفوا واش يعطينا هنا. يقولنا sélectionner une opération وحده من هادو. كون نقولوا 6 كيتي راح يخرج. داكور. نعاود نقول له مثلا نقول له supprimer un élément à partir du début de la liste 4. واش يقول لي la liste est déjà vide، ويعاود يافيشي لي لي زوبيراسيون. خير علاش قال لي لا ليست اي ديجا فيد؟ مازال ما انسيريت في لا ليست حتى حاجه. كيف كنقول له 5 راح يقول لي فيد، كنقول له 3 باركورير يقول لي ليست فيد ثاني. دونك باش لا ليست نعمروها شويه نديرو ل1 ولا 2. داكور. دونك نديرو 1 مثلا. l'opération 1 insérer un élément au début, donner la valeur de l'élément. نقولو par exemple 55. هاو انسيره يعاود يعطيني لو شوا. نقولو افيشي لي لا ليست 3، يقول لي لا ليست contient un élément 55. نقولو انسيري à la fin، يقول لي شحال ليليمون. نقولو 33. هاو ينسيريه. نقولو افيشيها لي يعطيني 55 ومن بعد 33. 55 هو الاول، 33 هو الثاني. نقول ثاني انسيري، تما انسيري او ديبي تما 1. يقول لي شحال؟ نقول له 11. نقول له افيشيها لي. نورمالمون يافيشي لي 11 55 33. هاي لكم 11 55 33. دونك تمشي بيان لانسيرسيون. دوكا نشوفوا لا سوبريسيون. بون تستينا لانسيرسيون في الاول وفي لافان، وتستينا لو باركور. دونك هادو راهم يمشيو بيان هاد الثلاثه. نزيد اوبيراسيون وحده تاع انسيرسيون على فان، ندير 2 انسيرسيون على فان. يقول لي لا فالور شحال؟ نقول له 77. نورمال يخرج لي 11 55 33 77. نقول له افيشي دركا. فوالا 11 55 33 77. دونك لي 3 بروميير اوبيراسيون راهم يمشيو طري بيان. وكنبقى لنا نتيستيو ال4 و 5 سوبريسيون من الاول ومن الاخر. نقول له دركا سوبريمي ان اليمون دو ديبي تما ال4، تما سوبريمي ديال 11، تما تبقى لي 55 33 77. نافيشي لا ليست. هاي ليكم 55 33 77. دونك نقول له سوبريمي لي ان اليمون من لا فان، تما نقول له 5. هاو سوبريماها. دونك نقول افيشي. نورمالمون نلقى 77 ما كانش، تما نلقى 55 و 33. هاي لكم 55 33. دونك فوالا لي زوبيراسيون اللي درناهم كامل راهم يمشيو طري بيان. دونك نقول له 6 تما كيتي. هاوي كيتي خلاص. داكور. دونك لي زوبيراسيون تاعنا راهم يمشيو طري بيان. دوكا نكمل ليكسبليكاسيون تاع لو بروغرام. دونك عندنا هنا اون بوكل انفيني، على ذيك درنا فور بوين فيرغول بوين فيرغول، تسمى اون بوكل انفيني. وكل ما يخير اوبيراسيون واش نديرو؟ كل ما يخير اوبيراسيون
نبداو بكيتي كيخير 6 كيقول كيكون input égal 6 واش نديرو بريك واش معناتها نخرجو من لابوكل كيخير اون فالور اللي ما تكزيستيش نقولو ميرسي دو دوني اون فالور فاليد هنايا في ليكزيكسيون لو كان مثلا نمد لو شوا نمدو 55 لوبيراسيون 55 ما تكزيستيش هاي لكم يقول لي ميرسي دو دوني اون فالور فاليد كنقولو لوبيراسيون 7 كيف ميرسي دو دوني اون فالور فاليد على هذيك درنا هذا لو ميساج ميرسي دو دوني اون فالور فاليد كيخير اون فالور اللي ما تكزيستيش دوكا كيخير 1 حنا بيان سور لا فالور اللي راح نقراوها لوبيراسيون هي انبوت لوبيراسيون هي انبوت وكي تكون انسيرسيون لا فالور ا انسيري هي داتا دونك حنا انبوت نتستيو اذا كان ايغال 1 سي اون انسيرسيون او ديبي دونك واش نديرو نقولوا له دوني لا فالور دو ليليمون يعني واش من فالور حاب تنسيري ونقراوها سكان ان في داتا ومن بعد ندير نعيطوا لا بروسيدور انسيرت ات بيجين ونعطيو لها داتا كيف في الانسيرسيون على فان كي تكون 2 نقولوا دوني لا فالور دو ليليمون سكان ان في داتا ومن بعد انسيرت ات اند داتا كي تكون 3 سي ان باركور نعيطوا لا بروسيدور ترافيرس هاي ليكم كي تكون 4 لوبيراسيون 4 هي ديليت فروم بيجين سوبريمي او ديبي 5 هي ديليت فروم اند سوبريمي دو لا فان وكما قلت لكم 6 هي كيتي وكي يكونوا ماشي 1 وماشي 2 ماشي 3 ماشي 4 ماشي 5 ماشي 6 نقولوا ميرسي دو دوني اون فالور فاليد تما اور هاد لي زوبيراسيون ولا هاد لي فالور 1 حتى ل 6 نقولوا دو ميرسي دو دوني اون فالور فاليد فوالا دونك سي طري بيان لي فونكسيون تاعنا ولا لي بروسيدور تاعنا كامل يمشيو انسيرسيون سوبريسيون باركور دونك واش يخص في لو بروغرام هذا مش راح نزيدهم بور لو مومون بالك بروشينمون راح نزيدهم يخصونا كالكو اوبيراسيون كيما باغ اكزومبل لانسيرسيون او ميليو ولا سوبريسيون من ميليو هادو ما درناهمش درنا الديبي ولا فان ما درناش لو ميليو دونك هادو لي دو اوبيراسيون ملاح بزاف كون نزيدوهم راح يولي البروغرام تاعنا بريسك كومبلي على لي ليست فوالا هذا واش كاين اسونسيال نقدروا نزيدو دوطرز اوبيراسيون ثاني بالك راح بخطره اخرى نزيد لكم دوطرز اوبيراسيون على هذا لو بروغرام مي بور لو مومون راح نحبس هنايا جيسبر تكونوا استفدتوا من لو بروغرام هذا الور نشوفكم ان شاء الله في بروغرام جديد على بروشين ان شاء الله سلام عليكم